Bonjour mes chers élèves, toujours avec l'unité 3, utilisation des matières organiques et inorganiques, chapitre 2, les pollutions liées à la consommation des matières énergétiques et à l'utilisation des matières organiques et inorganiques, surtout dans nos domaines industriels. Donc ce cours est dédié toujours au deuxième bac PC. ثم بعد ذلك عندنا التلوث ديال المياه ديال البحار. دونك لا مير بوسيد اون غروند كاباسيتي دو تو ايبوراسيون. دونك كما شفنا بالنسبه للمياه العذبه حتى هي كدير واحد التصفيه ذاتيه وعندها واحد القدره كبيره ديال هاد لو تو ايبوراسيون. اي سي ان اونيفير بو فافورابل او ديفلوبمون دو لا ماجوريتي دي جيرم باثوجين. اذا كذلك عكس المياه العذبه البحار، اذا وهو واحد المكان موان فافورابل، يعني ما كيسمحش بنمو يعني الجراثيم والبكتيريات المضره اللي كنسميوهم لي باثوجين. Donc cependant l'évacuation incontrôlée des eaux usées urbaines et industrielles transforme les eaux côtières en un milieu fortement pollué. لأن المشكل دائما في في الكميات المطروحة في هذه المياه ديال البحار. دونك المياه العادمة، سواء الميناجير اللي كتجي من استعمالات السكان اليومية وكذلك من الصناعة كما كتلاحظوا معايا هنايا. دونك قنوات الصرف الصحي مباشرة في اتجاه البحار، وبالتالي كتخلي هاد لي كوت، هاد السواحل جد ملوثة. ثم كاين ملوثات اخرى ما يسمى بلي ماغينوار، حتى هي كتسبب لنا هذا التلوث ديال البحار والمحيطات بشكل كبير. دونك لي هيدروكاربور سون parmi les polluants les plus néfastes pour les eaux marines. دونك الاكثر تلويثا للبحار هي هاد لي هيدروكاربور. يعني كتكون عندنا مثلا ناقلات النفط، دي نافير اللي كتنقل لنا النفط، ممكن توقع في حوادث ما يؤدي الى تسرب ذاك البترول، كميات كبيره، اطنان من البترول، كتشكل لنا واحد البقعة سوداء على مستوى المحيط أو البحر، مما يؤدي إلى تلوث المنطقة وانتشار هذه البقعة بشكل سريع وقتل مجموعة كبيرة من الكائنات الحية الموجودة في هذه المياه المالحة البحرية. Il provient surtout du pétrolier كما قلنا كي فيدونج لو ريزيرفوار. إذا كاين بعض الناقلات اللي تقوم بإفراغ واحد ذوك الريزيرفوار ديالها ما يسمى الفيدونج على مستوى البحار. دي فويت دون جيزمون بتروليي، كذلك ممكن في دوك لي جيزمون بتروليي اللي كتكون في البحار. كتعرفوا ان في البحار ممكن تكون عندنا مناطق ديال استخراج بترول، وبالتالي بعض المرات كتكون اللي فيها دي فويت اللي كتخلي المنطقه كتعمر بهذه المواد النفطيه. ثم لي زاكسيدون كما قلنا، بحال المثال ديال إريكا 1999. هنا كنهضروا على لي ماغينوار، دونك هاد البقع السوداء. ثم كاين مثال كذلك ديال أموكوكاديز 1978، الحوادث الكبيرة التي حدثت بالنسبة لناقلات النفط على مستوى البحار. بروفوكون دي مارينوار كما قلنا، كوزون دو نومبر دوماج، خاصة بالنسبة للكائنات اللي كتعيش في هذه البحار، مجموعة من الأسماك يتم القضاء عليها، وكذلك الكائنات الأخرى التي تتغذى على هذه الأسماك مثل بعض الطيور. Donc passons maintenant aux pollutions du sol. Donc les sols représentent la couche supérieure de la croûte terrestre. Ils constituent le support naturel de plusieurs écosystèmes et de toutes les activités de l'homme. Les sols assurent l'équilibre des cycles de l'eau et des matières ainsi que l'équilibre des écosystèmes. بطبيعة الحال فالتربة هو واحد الوسط اللي كيمثل لا كوش سوبيريور ديال الأرض، ديال لا كروت تيريستر، القشرة الأرضية، لا كوش سوبيريور ديالها هي اللي كنسميوها السول أو التربة. دوك هاد التربة فهي في تماس مع جميع الأوساط الطبيعية الأخرى، سواء الهواء يتمس مع الهواء، يتمس مع كل ما هو صخري، يتمس مع الإنسان الأنشطة ديال الإنسان، يتمس مع الماء، جميع الأوساط. وبالتالي كتحقق لنا واحد ليكيليبر، سواء بالنسبة لدورة الماء، سواء بالنسبة لدورة المواد الأخرى. وكنهضروا على التوازنات الطبيعية أو التوازن الذي يحدث في الحالة البيئية، كتدخل في هذا الوصول هذا، وهو مكان كذلك الأصل ديال الحياة اللي هي النباتات تنمو على التربة وكتعطينا بطبيعة الحال المواد العضوية التي تستغلها الكائنات الأخرى العاشبات ثم اللاحمة. Un sol est dit pollué quand il contient un ou plusieurs polluants ou contaminants susceptibles de causer des altérations biologiques, physiques
الشيمي. دونك امتى كنقولوا ان التربه ملوثه؟ دونك عندما بطبيعه الحال يدخل فيها او عليها واحد البوليون، واحد الملوث، ما يؤدي الى حدوث لي زالتيراسيون او لا ديتيريوراسيون ولا ديستركسيون سواء بيولوجيك، يعني القضاء على الكائنات اللي كتعيش في هذه التربه، او تغيرات تأثير على مستوى الفيزيائي ديال هذه التربه، مثلا البنيه ديال التربه، ثم ممكن تسبب كذلك في بعض الحالات في ليغوزيون، ثم الجانب الكيميائي، يعني مثلا تغير ديال حموضات التربه. إذن كلها تسمى تربه ملوثه بمجرد حدوث تغيير من هذه التغييرات. Donc les registres sauvages des déchets solides, les emballages par exemple utilisés, les bouteilles en plastique, etc. Le déversement incontrôlé des eaux usées dans le sol, en plus des activités agricoles, produits chimiques, les engrais et les pesticides, lui apporte une quantité importante de polluants dont les germes pathogènes. Donc هاد les déchets solides التي تطرح يعني بشكل غير معقلان، يعني أن الإنسان كما تلاحظوا مثلا هذه الصورة جد معبرة، عدم اهتمام بالتربة وتلويثها بشكل كبير برمي بليزيور ديشي سوليد، بحال مثلا كما قلنا لي زومبالاج اللي كتكون مستعمله يتم رميها، ثم لي بوتي اون بلاستيك، ممكن نلقاو دي بوتي اون بلاستيك وما اكثرها يعني في لي ديشارج ديالنا. لو ديفيرسمون ان كونترولي دي زو يجي كذلك كما شفنا في الوثيقه السابقه، اذا المياه العادمه سواء كانت صناعيه او لا منزليه، ثم كذلك الانشطه الفلاحيه باستعمال يعني مواد مؤثره على التربه تغير طبيعتها الكيميائيه كما قلنا، سواء لي زونغري، يعني الاستعمال هاد لي زونغري هادي اللي يمكن تزيد لنا مواد في التربه تغير طبيعه التربه الكيميائيه، ثم لي بيستيسيد كذلك اللي كتزاد في التربه، وبالتالي يمكن ان تؤدي الى موت الكائنات اللي كتعيش في التربه، وبالتالي القضاء على لا فيرتيليتي ديال التربه، اذا الخصوبه ديالها. دونك قلنا لوي ابورت اون كونتيتي امبورطون دو بوليون. دونك هاد يعني الميدان اغريكول ولا لي زو يجي او لي ديشي سوليد، دونك كتسبب لنا في واحد لا بوليسيون كبيره بالنسبه لهاد الارض او لهاد التربه. دونك كذلك هناك نمو ديال مجموعه ديال لي جيرم باثوجين، يعني مجموعه من الجراثيم والكائنات المجهريه الممرضه باثوجين. سي بوليون اون سانفيلترون دون لو سول، بطبيعه الحال هاد لي بوليون يعني كتدخل في لو سول فون اوغمونتي لي ريسك دو كونتاميناسيون كي بوري انجوندري دو غراف بروبليم. بطبيعه الحال فهي لا كونتاميناسيون ديالها في هاد السول كتؤدي الى قتل مجموعه من الكائنات، وكذلك يمكن ان تؤدي الى تاثير على السونتي بوبليك. مثلا فبعض النباتات يمكن ان تمتص هذه المواد هذه الكيميائيه المصطنعه، وبالتالي اذا التغذيه على النباتات التي توفرها هذه التربه يمكن ان تسبب مشاكل صحيه ثم ايكولوجيك، فالقضاء على التربه والقضاء على الكائنات التي تتواجد في التربه، اذا كلها مشاكل تنتج عن هذه العمليه ديال تلويث التربه. Donc, merci pour votre attention, mes chers élèves, et à très bientôt avec la deuxième partie de ce chapitre. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.